بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في رحاب هذه القناة المباركة التي تبث بعض الإرشادات الدينية باللسان الأمازيغي وباللسان الدارجي، والقصد من وراء ذلك أن تعم الفائدة إن شاء الله عز وجل. أيها الأحباب الكرام، في هذه الحلقة المباركة بحول الله عز وجل غادي نتناول فيها واحد الموضوع. هذا الموضوع كيسول عليه الكثير من النساء وكذلك الرجال. هذا الموضوع أيها الأحباب الكرام هو في حقيقة الأمر مرض خطير أو مرض العصر، نطلب الله السلامة والعافية، وهو الوسواس. لأن إذا رجعنا للقرآن الكريم وفي السنة النبوية والطب النفسي المعاصر كنلقاو كيسميو هذا المرض بالوسواس. وهذا الوسواس نطلب الله السلامة والعافية في الأصل ديالو منين كيجي؟ هي خواطر شيطانية كتورد على الإنسان. هذه الخواطر الشيطانية كتهجم على النفسية ديال الإنسان وكتحدث فيها واحد النوع ديال الاضطراب. وملي كنرجعوا للقرآن الكريم وكنقراو سورة الناس كنلقاو فيها هذا المرض مذكور. يقول الله عز وجل: قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. من شر الوسواس الخناس. لاحظوا أيها الأحباب الكرام، أن إبليس الشيطان ملي كيتذكر الله سبحانه عز وجل كيهرب. الخناس بمعنى كيغيب كيهرب. وعليه أن هذا المرض ديال الوسواس إذا عولج راه الإنسان كيرجع لماذا؟ الحياة ديالو الطبيعية. إذن الوسواس أيها الأحباب الكرام أقصد الوسواس ذو الطبيعة المرضية. السبب ديالو الرئيسي ولا الأصل ديالو هي ماذا؟ خواطر ديال الشيطان. وهذا المرض هو نفسي، لأن الأمراض كاين الأمراض العضوية وكاين الأمراض اللي هي نفسية روحية. وهذا الوسواس هو مرض روحي، كي يدمر ولا كيمس النفس ديال الإنسان. كيمس ماذا؟ النفس ديال الإنسان. وكيف ما كتعلموا أيها الأحباب الكرام أن الله سبحانه عز وجل خلق النفس ودرها في واحد الحصن. ما يمكنش إبليس، ما يمكنش الشيطان يخترق هذه النفس، لأن إبليس ولا الجن عموما عطاهم الله عز وجل واحد القوة كيقدروا يخترقوا الأجسام. مثلا يقدر إبليس يدخل في الحيط، يدخل في الجبل ويخرج منه، ولا يخرج في الحجر، كما قال الله عز وجل: كل بناء وغواص. يقدر إبليس ولا الجن عموما يهبطوا إلى قاع البحار، ولكن ما كيقدروش يخترقوا النفس ديال الإنسان، النفس عموما ديال الإنسان. إذا من هنا كنستنبطوا وكنكتشفوا أن إبليس ماشي هو اللي كيديك باش دير المعصية وتخرج عن الطريق ديال الله سبحانه عز وجل، لا، لأن ما عندوش تلك القدرة. إبليس ملي كيقرب من النفس ديال الإنسان يتضرر. إبليس كيرجع له، بمعنى كيتقاس، ما كيقدش. واشنو كيدير الوسواس للإنسان، كيدير لك ديك الخواطر الشيطانية، كما قال الله عز وجل: إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. هذا إبليس يتكلم يوم القيامة، يقول: إلا أن دعوتكم، يدعو الإنسان للمعصية، غير كيدير لك الوسواس. ولكن شكون اللي كيتحمل الوزر ديالها؟ هو ذاك الإنسان اللي ماذا؟ استجاب لديك الدعوة ديال إبليس ودار ديك المعصية ووقع في ماذا؟ في المحظور. إذن هنا المسألة الأولى أن النفس ديال الإنسان
خلقها الله عز وجل محصنة محفظة، ما يمكنش يخترقها إبليس. ولكن أيها الأحباب الكرام، هناك بعض الأسباب اللي كتجعل النفس ديال الإنسان كيكون فيها واحد الخرق، ومن ذاك الخرق كيدخل إبليس النفس ديال الإنسان وكيحدث فيها وكيوقع فيها الكثير ديال الاضطرابات. السبب الأول ديال الوسواس، ملي كنقولوا الوسواس كنقصدوا الوسواس المرضي، الوسواس القهري، نطلب الله السلامة والعافية. الخوف الشديد، السبب الأول هو ماذا؟ الخوف الشديد. والخوف هو قسمان، كاين الخوف الطبيعي اللي موجود عند الناس عموما وهو مطلوب، الانسان يعني كيخاف يعني من العافيه وكيخاف يعني من المخاطر، وهذا الشيء يعني طبيعي في الانسان. وكاين الخوف اللي هو مرضي، الانسان ملي كيتصاب بواحد الخوف اللي هو شديد، يعني من هنا كيوقع في النفس ديالو واحد الجرح في النفس، يعني ماشي في الجسم وانما في النفس، ومن هنالك كيدخل ابليس. كنلقاو في الصفوف ديال بعض يعني النساء ولا الرجال كيكون عندهم الخوف من ماذا؟ الخوف الشديد من عقاب الله عز وجل، حتى البعض منهم كيقول راه درت واحد الذنب وكنخاف من الله عز وجل يعذبني بهذا الذنب، وكيستمر وكيتطور يعني ذاك الخوف حتى يولي يعني واحد الخوف مرضي، وكتلقى الانسان يعني كيعيش واحد الاكتئاب، واحد الحاله نفسيه مضطربه بسبب هذا الخوف، نطلب الله السلامه والعافيه. ويعني وهذا الوسواس القهري يعني هو انواع، كاين اللي كيخاف مثلا يعني من الجراثيم، وكتلقى مسكين يعني كيغسل يديه يعني مرارا وتكرارا بالصابون حتى يعني تقشروا ليه يديه. وكاين اللي عنده يعني الخوف يعني من الابواب، كيسد الباب ولكن كيعاود يتاكد واش سد هذا الباب ولا ما سدوش، عنده واحد الخوف يعني واش سد الباب ولا لا. كاين اللي عنده الخوف ديال واش سدات البوطه ولا ما سداتهاش، يعني عند النساء. يعني كل هذا يعني واحد الخوف يعني الى فات الحد ديالو كي ماذا يسبب الوسواس القهري، نطلب الله السلامه والعافيه. والانسان اللي فيه هذا النوع ديال الخوف الشديد كيجيوه يعني ماذا؟ تلك الوساوس الشيطانيه، وكتلقى الانسان ما كيرتاح حتى في شي بلاصه. مثلا يعني الا مشى للمدينه كيكون مضطرب، مشى للباديه يكون مضطرب، فين ما حطيتوش ما كيكون عنده الاستقرار النفسي. لماذا؟ لان عنده وساوس شيطانيه في داخله يعني في نفسه. اذا الخوف الشديد نطلب الله السلامه والعافيه يعني هو اللي كيكون السبب ديال ماذا؟ ديال الوسواس القهري. ثم السبب الثاني هو الحزن الشديد. الحزن الشديد نسأل الله السلامة والعافية. الإنسان قد يعني يوقع ليه شي حزن شديد، مثلا يفقد واحد من الوالدين ديالو، ولا يعني توقع ليه شي مصيبة نطلب الله السلامة والعافية، وديك الصدمة داك الحزن الشديد يؤدي إلى ماذا؟ إلى واحد الخرق في النفس ديالو، وكيتركب على تلك يعني المصيبه ولا تلك الصدمه كيترتب عليها داك الحزن اللي هو شديد. وعليه ملي كنرجعوا للسنه النبويه كنلقاو سيدي النبي عليه الصلاه والسلام يقول انما الصبر عند الصدمه الاولى. لاحظوا الدواء ايها الاحباب الكرام، سيدي النبي عليه الصلاه والسلام هنا يعني عطانا واحد الدواء ناجع لتلك الاضطرابات النفسيه وتلك يعني الامراض النفسيه اللي يقدر توقع الانسان ملي توقع له شي مصيبه. كيقول لنا انما الصبر عند الصدمه الاولى، ملي الانسان يعني نطلب الله السلامه والعافيه كتوقع ليه شي مصيبه، فقد يعني واحد الانسان في الحياه ديالو، ولا وقعت ليه شي مصيبه في الاولاد ديالو ولا في المال ديالو ولا في العمل ديالو، راه خصو يتحمل ويصبر. كما جاء في القران الكريم يقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين، إلى أن قال الله عز وجل وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. لاحظوا أيها الأحباب الكرام كيف مس القرآن الكريم هذه المسألة مسا دقيقا، أي أن المصائب إلى ما تتعامل معها الإنسان يعني بواحد النوع
من الاحتياط بواحد النوع من العقلانيه، راه تلك المصايب تقدر يعني تسبب لي في هذا الوسواس القهري. لان الانسان المسلم كيفاش خصو يتعامل مع المصائب؟ خصو يتعامل معها بحال يعني الا شدينا البونجه يعني كنعمروها بالماء، الا ضغطنا عليها يعني كتجمع، ولكن بمجرد يعني كنحيدو يدينا كترجع للحجم ديالها الاصلي. هكذا خص الانسان المسلم العاقل يتعامل مع المصائب. كتجي المصيبه كتاثر فيه، نعم طبعا، ولكن كيصبر وكيدير الرجاء ديالو في الله سبحانه عز وجل. ملي كتمر ديك الازمه كيرجع ماذا للحياه ديالو الطبيعيه. لان يعني هكذا يعني خلق الله عز وجل الحياه، خلق فيها المد والجزر، يعني فيها يعني ما يسر وفيها يعني ما يحزن. اذا السبب الثاني اللي كيؤدي للوسواس القهري نطلب الله السلامه والعافيه هي ماذا؟ هو الحزن الشديد. وهذا الحزن الشديد كيف ما ذكرنا كيحدث يعني نوع من الاضطرابات عند من لا يصبر عند المصائب، نطلب الله السلامه والعافيه. وكذلك من ضمن الاسباب ديال الوسواس القهري الافكار السلبيه. الافكار ايها الاحباب الكرام، الله يجزيكم بخير. لا، الافكار ديالنا، الافكار اللي كندخلوا للدماغ ديالنا بحال الطعام اللي كندخلوا للجسد ديالنا. تبع معايا ايها الاخ الفاضل وايتها الاخت الفاضله. لاحظ، الى اعطيناك مثلا طعام، مثلا جبنا لك يعني الطعام يعني طيبناه في الدار، وجبنا الطعام ديال مثلا المقهى ديال القهوه، وجبنا لك الطعام اعزكم الله يعني من شي مزبله، قلنا لك اختار من بين هاد يعني الاطعمه، اما ديال الدار يعني يعني طيبناه في الدار على حقو طريقو، ولا ديال القهوه طايب مزيان، ولا يعني ديال المزبله. اش غادي تختار؟ اما غادي تختار ديال الدار، واما غادي تختار ديال القهوه، لانه نظيف وزوين وما غاديش يضرك في الصحه ديالك. يعني داك اللي جبنا من المزبله ما غاديش تختارو لانه غادي يضر الصحه ديالك. كذلك الافكار لا بد نختار منها ما يناسبنا. راه يعني الا اخترتي يعني واحد الفكره اللي هي سلبيه راه غادي تدمر ليك يعني ماذا؟ النفسيه ديالك. اذا وعليه الوليدات ديالنا ما نربيوش فيهم ما يسمى يعني بداك الخوف من الصغر. كان يعني مثلا نخلعوهم عندك بوعو، عندك الغول، عندك هنا وكنربيو عند الولد شي افكار يعني هاد الامور الا كبرنا عليها وليداتنا كيحصل عنده واحد النوع ديال ماذا؟ ديال يعني الافكار السلبيه اللي غادي تضروا في الشخصيه ديالو وفي النفسيه ديالو. اذا ايها الاحباب الكرام، هذه بعض الاسباب اللي كتجعل الانسان يعني يدخل في صراع مع نفسه، وكتجعلو نطلب الله السلامه والعافيه يشتكي من ماذا؟ من التوتر ومن القلق الدائم. لان يعني نطلب الله السلامه والعافيه هذا الوسواس يعني يؤدي ببعض الناس الى الاكتئاب. يعني كيكون مكتئب، ما كتكون عنده الراحه النفسيه، ما كيكون عنده يعني شي حاجه اللي تفرحو، يعني كيكون مكتئب وكيكون مريض، دائما زعفان، دائما يعني بغى غير ينعس، دائما يعني بغى غير يعني يكون وحده، نطلب الله السلامه والعافيه. طيب هذه يعني ماذا؟ يعني بعض الاسباب ديال الوسواس القهري. اما ايها الاحباب الكرام المضاعفات ديال الوسواس القهري، كنلقاو بعض الناس نطلبوا الله السلامه والعافيه يفكرون في الانتحار. يعني كيوصل عنده هذا الوسواس الى مرحله الاكتئاب الحاد وكيفكر يعني في ماذا؟ في الانتحار. لا ايها المشاهد العزيز، ماشي هذا هو العلاج، لا، يعني لا تزيد الطين بله كما يقال. يعني هذا يعني المضاعفات ديالو. وهناك اللي كيكون مسكين مدمن على الخمر ولا المخدرات او ما شابه ذلك. يعني الانسان ملي كيكون عنده هذه الاضطرابات النفسيه يعني كيلجا للمخدرات وكيلجا للخمر وكيلجا لشي حاجه اللي تنسيه. هذا ليس بالعلاج ايها المشاهد العزيز، بل غادي يعني تأزم الحياه ديالك وغادي تدمرها. وهناك يعني الانسان نطلب الله السلامه والعافيه اللي كيكون عنده مضاعفات اخرى. ما كيكون عنده يعني نقولوا الخطر ديال العمل، وما كيكون عنده الخطر ديال ماذا؟ ديال القرايه، ديال التعلم، بمعنى كيضرب على العمل وكيضرب على التعلم. ومن المضاعفات ديال الوسواس القهري العلاقات الاجتماعيه يعني اللي فيها مشكل. كتلقى الانسان عنده علاقات اجتماعيه ولكن فيها اشكال، ما كينجح في العلاقات الاجتماعيه ديالو لان كيفقد الثقه في النفس.
وكيحب يعني هناك من يحب الوحده، ما كيحبش كاع يعني يهضر مع الناس. اذا هادو هما المضاعفات ديال الوسواس، نطلب الله السلامه والعافيه. ما هي ولا ما هو العلاج؟ اولا العلاج التوكل على الله عز وجل. اول حاجه اللي بغى العلاج يعني الوسواس القهري لهذه الاضطرابات النفسيه لهذه الاكتئاب، اولا التوكل على الله عز وجل. ثم الاراده، الانسان تكون عنده الاراده انه يتعالج. راه ايها الاحباب الكرام، يعني مثلا عندك مرض عضوي في الجسد ديالك وكتستعمل ليه الدواء، راه الا كتقول هذا الدواء ما غادي يقضي ليا والو، ما غادي يدير ليا والو، راه ما غاديش يدير لك والو. ولكن ملي كتكون عندك يعني واحد الراحه نفسيه وكتقول الحمد لله هذا الدواء غادي ناخذه وغادي نبرى، ديك الحاله النفسيه ديالك غادي تبرى باذن الله عز وجل. اذا يعني تكون عندك الاراده باذن الله عز وجل. ثم ان هذه الاضطرابات النفسيه تعالج بالقران الكريم. ولكن كيف؟ القران الكريم ماشي بمجرد الانسان عنده اضطرابات نفسيه، عنده وسواس قهري، يعني عنده هذه المشاكل اللي ذكرنا نفسيه، ماشي غادي تقرا على القران، تقرا عليه القران فقط وتمر، لا بد تجلسوا، وتلك عفوا الايات اللي غادي تقرا عليه لا بد يعرف ويدرك المعنى ديالها، يدرك المعنى ديالها، لان هذه الحاله ديال العلاج. مثلا غادي تقرا عليه يعني الايه اللي ذكرنا وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه، يعني خصك توريه المعاني، لان بتلك المعاني كيبرى داك الجرح اللي وقع عليه في ماذا؟ في النفس ديالو، في النفس يعني في الروح ديالو، يعني كتبرى بتلك المعاني. لان القران كنعالج الانسان بالقراءه وكذلك نعالجه، خصنا نفهموا ليه بماذا؟ نفهموا ليه المعنى تلك الايات اللي غادي نقراو عليه. ثم بعد ذلك العلاج يكون بامور عده، والانسان المسلم اصلا راه كيديرهم في الحياه ديالو. اولا الانسان كيف ما ذكرنا يعني الثقه في، يعني اولا التوكل على الله، ثم الاراده. المساله الثالثه الثقه في النفس، يعني الانسان تكون عنده واحد الثقه في النفس، يعني ملي يدخل يعني المرحله ديال العلاج ثق في نفسك واعطي الفرصه لنفسك مره اخرى باش تحيا من جديد. اذكار الصباح والمساء ما نفرطوش فيها ايها الاحباب الكرام. اللي عنده الاضطرابات النفسيه، عنده قلق، عنده توتر، عنده حزن، يعني يقرا اذكار الصباح والمساء باش يحسن النفس ديالو ويحسن راسو من الابليس ومن الجلود ديالو. المساله الثانيه المحافظه على الصلوات المفروضه في وقتها. المحافظه على ماذا؟ على الصلاه في وقتها. الله يجازيكم بخير. ما تضيعش الصلاه في الوقت ديالها، لان باضاعتك للصلاه او اخراجها عن وقتها ولا كاع ما كتصلي راه غادي يحدث لك واحد الاضطراب، غادي تحدث لك يعني ماذا؟ واحد القلق، واحد التوتر، لان ما درتش واحد الحاجه اللي اصلا خلقك الله لها، الصلاه في وقتها. ثم الاكثار من قراءه القران الكريم. الاكثار من ماذا؟ من قراءه القران الكريم، وبالخصوص سوره البقره. الحمد لله هي شفاء، كيف ما جاء يعني في الحديث عن سيدي النبي عليه الصلاة والسلام: اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة. الإنسان ملي كيقرأ سورة البقرة كتكون ليه البركة في الصحة ديالو وفي النفسية ديالو وفي الحياة ديالو عموما. ثم من العلاج كذلك يبعد الإنسان يحاول ما أمكن يبعد عن المعاصي والذنوب، ويبعد الإنسان عن المعاصي والذنوب، يحيد منهم الإنسان. الكثير من الشباب جالسناهم وتحاورنا معهم، يعني كنلقاو عندهم اضطرابات نفسيه، كنلقاو عندهم مشاكل نفسيه. ملي كنسولو سبحان الله العظيم هاد الشباب يعني عن الحياه ديالهم كيفاش كيعيشوها، كنلقاوهم ما كيصليوش، وكنلقاوهم ما شاء الله مدمنين على الاستماع للاغاني. كتلقى الشاب مسكين يعني من الصباح حتى العشيه ولي زيكوتور في ودنيه، اشنو كيتصنت يعني الموسيقى الماجنه. طلب الله السلامه والعافيه. هذه الامور تؤدي الى اضطرابات نفسيه وتؤدي الى القلق، وعليه تقدر تؤدي بالانسان الى الادمان على المخدرات، وتؤدي بالانسان الادمان على ماذا؟ الخمر. نسال الله تعالى السلامه والعافيه للجميع. إذن أيها الأحباب الكرام، هذه بعض
المسائل التي تتعلق بماذا؟ بالوسواس أو الوسواس القهري. يعني ذكرنا الأسباب، وذكرنا بعض المضاعفات، وذكرنا العلاج. أسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم لما فيه خير ديننا ودنيانا، آمين آمين، والحمد لله رب العالمين.